السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، نتمنى بالله تكونوا كلكم بصحة جيدة يا ربي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الله يشافي كل مريض يا ربي في هاد العواشر. المهم سمحوا لي غبرت عليكم بزاف بزاف، المهم كانت الظروف عليا قاصحة شوية عليا، كان تفورماطا ليا التليفون بالغلط، فورماطيتو انا وكانت مشات ليا القناة، يعني باش نردها ما كنت بنتي ما بقات عاقلة ليا لا الجيميل لا على حتى حاجة. جاب كنا دايرينها في ال PC، ولكن ال PC تا كان 3 شهور ما مخدمناهش، كان خاسر ليه ال chargeur. ملي كان خاسر ليه ال chargeur دينا عند المعلم، لقينا صافي قال لك راه ما بغاش يخدم ليه، قال لك تبدل ليه ال système. قلنا صافي، قال لك موحاش تطلع لك القناة. ومني جبناه من عند المعلم الحمد لله شرينا ليه chargeur وجبناه الحمد لله لقينا القناة، ولكن بقينا معاه شحال. هذاك علاش غبرت عليكم هذه المدة، لقينا الوقت بزاف ديال الوقت اللي رديتها البارح، رديتها الله البارح الحمد لله. وقلت لهم نقدم معكم، ومشاو ليا بزاف الفيديوهات وكل شيء، عارفين ملي كيتفارماط التليفون يعني كيمشي كل شيء. المهم جيت اليوم نتقدم معكم واحد البغيريرات يعني ساهلين ماهلين، ما قال راه حتى حاجة، تشوفيهم غير الملحة معلقه صغيرة ديال الخميره، وهاد الخميره ديال الحلوة يعني 8 غرام ديال. هانتو عندي هنا جبانيه السميده رقيقه عامرة كتشوفوا، هذه ديال الفورص يعني ما عامراش صافي. والماء دافي، انا ما تنخليهش تيخمر مزيان، غير كنديرو غير كنطربو، كنخليه غير واحد شوية دقيقة واش دقيق كيرتاح صافي، وكنبدا نطيب فيه. هانتوما خليكم معايا، انا كما قلت لكم والله ما كنت كنديرو فين كنت في درب السلطان، ما كنتش كنديرو يعني كنبصرني درب السلطان كلشي حداك كلشي حداك، يعني كنا كنشريو. ولكن من جيت هنا سكنت هنا في الهراويين شوية بعيد مني داكشي، درت هاد الطريقة الحمد لله ولينا كل نهار والله الا وليت كل رمضان. ودابا بلا رمضان كنديرو ما شاء الله كياكلوا ما كيخلوش فيهم. الطريقة ديال المبتدئات ساهله اللي ما تديروش مع عمرها دارتو، غير تنوض ديرو راه فيه والو، غير شوية الملحة معلقه صغيرة الخميره وهاد الخميره الحلوة صافي، ما كندير فيه لا سنيده لا حتى شي حاجة. المهم خليكم معايا، ها هي الماكينة. المهم انا غنشوف شحال غيهز ليا ديال الماء، توجدتو الجباني وانتم على حسب، نتوما على حسب شحال ديال العائلة، كله على حسب ديال العائلة. المهم هاد الطريقة راه قلت لكم زعما كاين يعني ساهله، كلشي تديروه. واحد كيدير بزاف، انا كندير غير شوية باش يتكل ليا، ما نبقاش نخلي حتى الغد ليه. هذاك علاش ما تنخليش فهمتي حتى الغد ليه، كلشي تي ناكلو هذيك الساعة، كندير غير شوية. شاده غير بيديا. المهم انا غندير الماء ونرجع معكم. انا درت جوج سليف تاع الماء، جوج بهادي اللي عبرت بها، وانتم على حسب غديروا على حسب شحال ديال الناس، كاين اللي يكون عنده بزاف، كاين اللي على حسب الناس شحال. خليكم معايا. كله على حسب افراد العائلة. المهم كتخلوه يطرب مزيان، يعني خاصو يطرب، تحبسوا وتعاودوا تزيدوا. راني زدت نص جبانيه ديال الماء، عفوا زدت نص جبانيه عاوتاني ديال الماء، درت جوج جبابن ونص باش ما يديرش، باش ما كيخليش انايا ثقيل بزاف. ها انتو راه كيدير بحال هكا، شوف بحال هكا مزيان. قلتو لا طربتوه مزيان، غنعاودو واحد شوية. يلا بارك عليه. المهم كما قلت لكم خصو يطرب مزيان، ما كتخلوش ثقيل ما تخلوش خفيف، بين وبين. هانتو شفتوا، يعني ما ثقيل ما خفيف، بين وبين. كما شفتوا معايا ها هو. عفوا خدمته هكاك بالغلط، هانتو كي كيولي. المهم غنغطي غير واحد الدقيقة ولا هذاك، وغاتوما معايا غير دقيقة، ما غنخليش حتى يخمر، غير دقيقة وغنبدا ندير فيه. خليكم معايا نرجع لكم دابا. كما قلت لكم غير غنغطي غير واحد شوية بحال يرتاح، بلا غسلت هاد الكاس ديال سميتو غنرجع ديال Moulinex ونرجع ليه. هانتو كما قلت لكم يعني ما كنخليش يخمر بزاف بحال هكايا، وكنعبد ماشي دقيقة ولا جوج دقائق، غير شي دقيقة قلت لكم ولا جوج دقائق صافي. هانتو خليش بزاف، انا غنبدا نطيب فيه دابا ان شاء الله. خليكم معايا. هانتو هي درتها، بسم الله توكلنا على الله. هي راه اليوم جاتني العجينة ثقيلة، انا موالفه واخا كنخففها شوية، لكن ان شاء الله غيجي زوين ان شاء الله. طريقه سهلة، ما فيش زعما الصعوبات ولا داكشي. كنخليش اني يخمر تيخمر بزاف، يعني كنديرو في هاد المقله زعما ما عنديش مشكل. هانتو في هاد المقله ها هو. شتي ملي كتخلوه يفوت في الخميره كي لا ما كتخلوش يخمر بزاف، زدت عاقد شوية ان شاء الله يجي مزيان ان شاء الله. مع دابا خصني نهز المقله اللي ندير. يد وحده شاده بها وكندير بها. ضروري الاولى كتجي شوية فهمتي بحال طافصه، ولكن نتوما غادي نطيبوا فيه هو غادي كي ان شاء الله تيتقب وتيجي زوين. طريقه سهلة والله خوتي، لا سهلة وكيجي زوين، كيجي خوتي والله تيجي تبارك الله، هو كلشي قدامكم. كنشكر كاع الناس اللي دخلوا عندي، تنشكرهم كنقول لكم الله يجازيكم بخير، شكرا لكم والله الا توحشتكم بزاف بزاف. تحيات لكاع الناس خارج المغرب او داخل المغرب، كنشكرهم. العجينة بصراحة راه ما تيبغيش هو البغري، ما تيبغيش العجينة ثقيلة بزاف. خليكم معايا بلاتي. حاولوا ترخفوه شوية، ما تخلوش ثقيل. انا ما كنخليهش ثقيل، كنرخفو شوية. هانتو كما قلت لكم نتوما كطيبوه هو كتبارك الله غير كطحنوه، غير كتخلوه غير دقيقة، يعني ما دقيقة غير ارتاح صافي، وكتبداو طيبوا فيه. شوفوا الفرق كما قلت لكم في الاولى كتجي شوية ديروا، ولكن ما تخافوش منها. هانتو شتيها حتى الاولى من يلاه كترماوها كتجي فهمتي ما متقباش كلها، ولكن ملي تيتمو غادي نتوما طيبوا تيتقب كله. فهمتي؟ المهم ها هو انتو غنكمل ان شاء الله ونرجع معكم وتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. ما شاء الله. شوفوا هانتو تبارك الله، هانتو هو شوفوا تبارك الله كي جا. هانتو ها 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 كله. هذيك الاولى اللي قلت لكم هي هذه، ها، ولكن ملي كتموا غادي نطيبوا كيتم غادي. هانتو شوفوا تبارك الله هو كي ما شاء الله. غير جربوا الطريقة والله ما تندموا عليها. بنادم يطيب بغيرات، كاين اللي ما استطاعتوش يشريه، كاين اللي كلشي غلا، الله يصاوب، الله يدير شي تاويل ديال الخير. كاين اللي ما حسن يدير هذا والو، ما فيه حتى حاجة التكاليف. خميره راه كاينه في الدار، كلشي كاين في الدار. ها انتم، ايوا خليكم معايا ان شاء الله نديرو في التقديم، وشكرا. ها هما يا طيبناهم، ها هو العسل، ها هو هاد العسل راني مصايبه حتى هو في الدار، والله الا جا واعر. ها والله العظيم صايباه جا واعر حتى هو، شي مرة حتى هو ساهل ماهل. المهم بالصحة والراحة. ها هما يا البغيرات ساهلين ماهلين. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.